Bonsoir tout le monde. J'espère que vous allez bien. معكم الأساتذة سهام encore une fois في un nouveau live اللي غادي نتكلموا فيه إن شاء الله على ليزيد. C'est l'école supérieure des industries textiles et habillement اللي كاينه في كازا. بزاف ديال الناس كيوقع لهم كيترومبيو ما بين ليزيد et ليزيد. ليزيد c'est une école d'ingénierie alors ليزيد هي معهد العالي للسياحه اللي كاين في طنجة. دونك في انتظار انكم تلتحقوا بينا كاملين وان شاء الله غادي نبداو. s'il vous plaît partagez le live مع vos amis, تاجيوهم في le live comme ça باش نقدروا. سالو عديد، كيف انتينا؟ لاباس اهلا عليك؟ وسهلا، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ الحمد لله لاباس. انتينا لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ الحمد لله كلشي بخير الساعه. بارفي. بلاتي نتساداو واحد شويه ونبداو. مرحبا، sans aucun problème. ميرسي. دونك نبداو عادي على بركه الله. ça دونك marche. مرحبا. أديب بغيت تعرف الناس اللي حاليا معنا في اللايف على أديب شكون هو، شنو كيعمل، فين كيقرا. مرحبا. D'accord, donc منين نبدا؟ Je suis titulaire d'un bac sciences maths. J'ai fait les classes prépa. في مكناس ديت les classes prépa publiques filière MP. قريت les 2 ans ديالي en classe prépa. اي راكي عارفه فاش كتسالي لي كلاس بريبا سي سوا كتمشي لفرنسا سوا عندك لي شوا هنايا. دوكو انا لو شوا ديال فرنسا كنت دوزت فرنسا، ما دوزتش لي زورون فرانس، ما مشيتش ندوزهم. دوكو قلت غادي نكس في المغرب. ابري tu fais le classement ديال لي زيكول par la suite. tu fais le classement des écoles des filières. بغيت نقول كيعطيك واحد 120 140 filières ولا هكا في toutes les écoles du Maroc. et tu commences à faire ديك الساعات لو شوا، هاجي قدام هاجي قدام هاجي. ديك الساعات لو شوا ابري لو شوا عاوتاني على حساب الكلاسمون كتجيك ديك الساعات ليكول اللي بغيتي ولا ليكول اللي غاتجيك نورمال على حساب الكلاسمون لا فيليير اللي غاتجيك. وجو طلعت الحمد لله اللي زيت واحد لا فيليير اللي فريمون لقيت راسي فيها بزاف وعجبتني فريمون بزاف، اللي هي انفورماتيك اي ماناجمنت دي سيستيم. دونك قريت 2 ans دابا à ليزيت، وان شاء الله l'année prochaine je vais continuer en France à travers واحد le double diplôme في واحد la grande école d'ingénierie française. Donc بارفي en gros أديب. c'est ça. Juste une petite seconde pour داكور. Marwan, c'est pas hésite, c'est hésite avec E. وي ماشي افيك اللي زيد ديال طنجة، ماشي اللي زيد ديال طنجة. وي انا جي هادي ديجا لا. مونسيوني هادشي او ديبي، لان بزاف ديال الناس كيترومبيو ما بين ليزيد اي ليزيد. ليزيد هي المعهد Exactement. العالي للسياحه في طنجة، وكاين ليزيد يعني اللي كاينه في سور كازا. Exactement. C'est l'école دونك supérieure des industries du textile et de l'habillement à Casablanca. وي افيكتيفمون. او دايوغ بغيت نسولك اديب، راه بزاف ديال الناس مثلا منهم انا باغ اكزومبل، ولو انني انا مثلا عندي المعلومه، ولكن بزاف ديال الناس ملي كيسمعوا ايكول ديال التكستيل كيقولوا معقلهم باللي كاين فيها غير التكستيل، يعني لاندستري دو تكستيل اونيكمون. ولكن كنلقاو فيها دي زانجينيور اللي كيخرجوا مثلا من اندستريال انفورماتيك اي تو. بغيتك المهم غادي تكلم لنا على لي زيت، وغادي تعرفنا، وغادي تعطي يعني كوم انفورماسيون شنو الاسلاك اللي كاينين في هاد ليكول هاديه. D'accord, مرحبا. Alors, l'ISIT, c'est une grande école d'ingénieurs. Elle a été créée en 1996. في 1996 تكريات à travers une convention ما بين الدولة وما بين l'association ديال الماروكان du textile. convention تكريات شكون اللي مجريها le ministère des industries du Maroc هي اللي مجريها avec l'ICLAMIT اللي هي l'association de marocaine des industries du textile. Alors من هذيك جات شويه لو نون.
Au début, les études, quand elle avait commencé, il n'y avait pas de master, il n'y avait pas de licence. كانوا fait uniquement les ingénieurs. Ou c'était des ingénieurs du textile, حيت المغرب كان محتاج des ingénieurs في التكستيل وفي الحوايج وفي l'habillement وهادشي كامل. Oui, Du coup, effectivement. أول filière créات في les études, c'était TH, textile et l'habillement. Ou c'était la filière اللي بقات pendant واحد 3-4 ans في les études. Une fois créات هاد la filière هادي صافي لو نون بقى متداول بحال هكا على حساب لامي وما تبدلش. جاو دي فيليير جداد، دوك لي فيليير اللي كانوا لا باز ديال لي زيت ما بقاتش عندهم واحد لا فالور كبيره بزاف و ديفلوباو تغطاو بواحد السميات اخرين. دابا لي زيت لي كونيو باغ la logistique, elle est classée première en logistique internationale au Maroc ou très connue par la formation des génies industriels. اي واحد كيسمع لي زيت كيمشي للوجيستيك دابا، واخا كتسمع القضيه ديال التكسيل اي واحد كيسمع لي زيت كيمشي للوجيستيك، حيت خرجت تبارك الله ديال اللوجيستيسيان اللي دابا شادين دي بور ديال لو موند كامل اونتين. اي دوكو هاد القضيه هادي لي زيت il voulait changer de nom dernièrement مي بغات تبقى في البصمه ديالها. اي سي ان تروك اللي كيبقى يرون بليزيور بيرسون تيقول لك لا انا غنمشي نقرا التكستيل ولا غادي نمشي ندير. اسراء ان Euh, فيت نجاوب على لا كيسيون. Les oui, sites, elle est لحقاش هي لا semi-publique. كيسيون غادي نسولك. Exactement. Alors, les sites, elle est semi-publique. Mais ce que tu semi-public, c'est une école normalement publique. Mais la gestion d'elle, elle est privée. La formation, par exemple, de l'ingénieur, de les sites, نقدروا نقولوا بلا غتقام لك بواحد 140 000 درهم ولا 14 مليون باغ اكزومبل. الوغ انت شحال كتخلص واحد الثمن رمزي اللي هو 25 000 درهم باغون في العام كامل، اللي كيقدر يتقسم اون دو ترونش 12500 في الاول 12500 في السيمستر الثاني. دوكو لي زيت سي اون ايكول ماشي بريفي، سي اون ايكول سيمي بوبليك. يعني حتى لي بروف اللي كيقربنا سي دي بروف اللي كيجيو يونيفرسيتير من لونيفرسيتي تو من الدوله. اي لا جيستيون ديال ليكول اون غرو لا جيستيون ديالها كومبليتوم سي اون جيستيون بريفي، داكشي اللي عاطي هذاك الطابع ديال السيمي بوبليك. أديب بغيت نسولك مثلا، وحتى المتخرجين من هاد ليكول واش يقدروا يدفعوا مثلا لي كونكور د ليتا ولا كيبقاو منحصرين فقط في بيان في سور بيان سور، حيت انا فاش قلت لك في الاول سي اون ايكول اللي كريات اترافير كرياتها الدوله اون كونفونسيون مع لاميد. les diplômes ديالهم ils sont reconnus c'est des diplômes d'état كيسنيو عليهم المينيستير ديال لي اندستري كيف ما كيسني عليهم لو مينيستير ديال ليدوكاسيون. جوج لي سيناتور عندك في لو ديبلوم ديال مسيو مولاي حفيظ وديال لو مينيستر ديال ليدوكاسيون ناسيونال. دونك لي انجينيور كاين شحال من واحد كتلقاه مشى لو بريفي، كاين شحال من واحد كيمشي للبوبليك سون اوكان بروبليم. سي اللي ديجا دابا راه دايره هي بلاصتها اونتر لي زيكول دانجينيور الكبار من الحسنيه محمديه. وي وي ايفيكتيفمون. وانا اللي كنشوف لي زيت ماشي فيها فقط غير لي سيكل دانجينيور، ولكن كنقدروا نلقاو فيها دي ماستر دي ليسونس. ممكن تكلم لينا على هذا لو بوين؟ داكوغ دونك غنبداو بالليسونس فيو كو دابا كنديرو نيت التوجيه ديال لي زيتيديون سورتو لي باشوليي. دونك الموضوع ديالنا اون غور سي تكلم بزاف على لا ليسونس. الوغ لا ليسونس بروفيسيونيل في لي زيت سا سباس كومون نورمالمون على حساب هاد لا نوفيل ريفورم اللي كانت غادي تكون، كان غيكون نو سيكل باشلور اي نون با ليسونس اللي كان غيكون فيه 4 مي دابا مع هاد البانديمي هادي وهادشي اللي واقع دابا كاين اونيكمون دابا يبقى غير 3 ans في لا ليسونس ديالك. داكوغ دونك عندك فاش كتدخل لي زيت tu trouves 5 filières في la licence. عندك 5. عندك gestion de la chaîne logistique اللي هي احسن فيليير واللي كيتقرا فيها لا لوجيستيك ديال الدنيا والدين، كتقرا فيها ليترالمون كلشي و elle est très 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 sélectif. يعني حتى اللي كيجيبوها لي جون اللي فوق اللي جايبين فوق 18 في الباك فوق 17 18 هما اللي كيجيبوها جينيرالمون ملي كانتيغريوها. بوي فهمتوا بان المعنى ديال جيستيون د لاشين لوجيستيك ولا نديفلوبي شويه؟ تقدر ديفلوبي واحد شويه؟ داكوغ دونك هاد صحاب جيستيون د لاشين لوجيستيك كيخدموا جينيرالمون في بزاف د البلايص، منهم لي بور، منهم لي سوسيتي ديال ترونسبور، منهم تيشدوا دي بوست الصراحه مزيان دي سوبرفيزور دي جينيرالمون سي سا لي بوست ديالهم. مي كيف ما كتعرفوا بلا لا ليسونس الصراحه هي ما غتعطيكش جينيرالمون واحد ليلون كبير في لافي ديالك. مي واخا هكا كنعرف تبارك الله دي جون خدموا بلا ليسونس ديالهم
وبداو بدي صالير ديال 7000 درهم. ايماجين واحد بادي بلا ليسونس ب 7000 8000 درهم، الصالير باش كيبدا به ان انجينيور. وي وي داكوغ effectivement. دونك ولكن هاد لا ليسونس، اسمح لي أديب قاطعتك، ولكن هاد لا ليسونس هادي واش كيدخلوا لها زعما دي باشوليي، يعني من الباك كتقدر تدخل لها وكتكمل فيها يعني حتى 3 ans ديالك. اكزاكتومون هادي ديال الباك. انا كنهضر لكم دابا على لي وي ليسونس. وي اون فوا كتشد لو باك ديالك tu peux entrer, tu postules pour les IT, tu sélectionnes les filières ديالك اللي بغيتي par choix par هذا. on va expliquer هادشي par la suite. et الا جبتي هذيك الساعه تكمل فيها 3 ans ديالك، tu prends ton diplôme et tu fais ce que tu veux. بغيتي تكمل في سيكل انجينيور، بغيتي تكمل في الماستر، بغيتي تمشي تخدم. وبالنسبة لو بخي، واش لو بخي هو لو ميم كيبقى زعما بحال لو سيكل دانجينيور ou bien كيكون ديفيرون؟ Le prix, il est le même pour tous les cycles. C'est soit le cycle de la licence, soit le cycle ingénieur, soit le master. 25 000 dirhams pour tout le monde. Ça ne change اه pas داكوغ. de si filière à filière. وبالنسبة كذلك البروسيدور ديال السيليكسيون، يعني كيفاش كتتم يعني طريقة الانتقاء Euh, والتسجيل، كيدوزوا الكونكور؟ بغيت ندوز لا بروسيدور، غير نكمل لي فيليير ديال لي زيد كاملين ديال لا داكوغ. ليسونس، وندوز ديك الساعات لا بروسيدور ديال لي باشولي. لا سي فوز افي با دو بروبليم، باش ما اه نرونوش وي الناس بيان الدراري سور وصافي. بيان سور. وي داكور. وي effectivement. الوغ دابا هضرنا على جي سي اي، لا جيستيون دو لا شين لوجيستيك. لا دوزيام مهم. فيليير اللي عندنا تما هي جيستيون. كاين دو فيليير اللي كيتشابهوا شي شويه، جيستيون دو لا برودكسيون تكستيل et جيستيون دو لا برودكسيون مابيم. هاد لي دو جينيرالمون سي دي فيليير اللي كيتكلفوا بلا برودكسيون بزاف، كيقراو بوكو لا برودكسيون، كيقراو الماناجمنت دو لا برودكسيون، بزاف د الحوايج. سوف كو تكستيل سي بلو جينيرال، كتخدم في بزاف لي زونتربريز. تقدر تخدم في لوطوموبيل، تقدر تخدم في لايرونوتيك، تقدر تخدم لو تكستيل ديالهم بيان سور. لابيمون كتخدم سورتو في الحوايج في لي اندستري ديال التكستيل ديال لابيمون نيت، ماشي اوتر شوز. بوي كاينه واحد كاين هاد لي دو فيليير اللي غادي نقول لكم دابا. هاد لي 3 هادو اللي ديجا دوينا عليهم سي دي فيليير اللي يمكن ندخل لهم اي واحد، اللي يمكن يدخل لهم صحاب سونس مات، بي سي، اس في تي. اه داكوغ. بالنسبة ما يمكنش للناس يدخلوا لهم ليكونومي صحاب ليكونومي. بروفيسيونيل، وي بالنسبة للناس ديال ليكونومي ما عندهمش شي ليسونس بروفيسيونيل خاصة بهم سي هما، ولا سي الناس ديال راه لي مازال ليتر؟ فوالا مازال جوج لي فيليير. كاين لا فيليير ديال الغاز، جيستيون دي زاشا اي سورسين، وكاين لا فيليير ديال ديفلوبمون نابيمون. هاد لي دو فيليير يقدروا يدخلوا لهم كاملين، ايكونومي، سيونس مات، بي سي، كلشي. داكوغ. اي دونك هاد لي دو فيليير هادو، عندك الاولى الغاز اللي هي جيستيون داشا اي سورسين. سي تو سكي كيف ما كتعرفوا في لي زونتربريز ضروري كيكون واحد يكون واحد الناس مكلفين بالاشا ديال الريسورس ديال الشركه، لاشا ديال لي ماشين، لاشا ديال الكاربورون، لاشا ديال اي حاجه. يعني تكون هما اللي مكلفين بهذا لو كوتي هذا. سي ان تري تري بون فيليير، يقدروا يديروها كيف ما قلت لك صحاب سيونس مات، صحاب سيونس فيزيك، صحاب ايكونومي. وبقات لنا ديفلوبمون نابيمون. الوغ ديفلوبمون نابيمون شنو فيها تو سكي ديزاين. هو راه كيقراو ان بو دو برودكسيون، ان بو دو ماناجمنت، مي فيها تو سكي ديزاين، ديسان ديال لي روب، ديسان ديال الحوايج لي جينيرالمون لي تروك دو كلاس. دونك اون غرو دابا هادشي كامل، هاد لي فيليير كاملين ils ont un aspect commun اللي شنو هو الماناجمنت. لي زيد جينيرالمون في لي فيليير ديالها تقريبا كاملين، لا او نيفو دو لا ليسونس، لا او نيفو ديال الماستر، لا او نيفو ديال سيكل انجينيور. سكي لا ديفيرونسيال لي زيكول الاخرين سي لو كوتي ماناجيريال. كتخليك ديما هاد لو كوتي جيستيونير وماناجيريال. ديكو كيتخرج داك لو ليسونسي كيتخرج en tant que gestionnaire ماشي en tant qu'opérateur, si tu vois ce que je veux dire. Oui, oui, effectivement, j'ai bien compris. دونك بالنسبة للناس اللي عاد كيلتحقوا بينا في لو لايف، حنايا تكلمنا على لي زيد، عطينا تعريف عليها. اي ابخي درنا بالنسبة للسيكل ديال لي ليسونس بروفيسيونيل، تكلمنا على جميع لي فيليير اللي كاينين في لي ليسونس بروفيسيونيل اللي كاينين في لي زيد. دونك تقدروا ترجعوا لللايف من الديبي وغادي تعرفوا عليهم. اي دونك دابا غادي ندوزو اديب من البروسيدور ديال السيليكسيون ديال لي Sélection. زيتيديون. بالنسبة لي ليسونس بروفيسيونيل كيفاش كتكون؟ D'accord. Donc pour les licences professionnelles, d'abord le concours il est ouvert. Normalement, qui est un concours, هاد العام, les gens ils sont dispensés de concours. Mhm. Du coup, هاد العام, il faut candidater ou la sélection elle se fera.
على لو دوسي ديالك 5 6 باك. ضروري كيشوفوا لي نوت ديال 5 6 والباك، كيشوفوا لي نوت ديال الباك 75% الوطني و 25% الجهوي. و جو بونس سي سا باش كيديروا هما ديك الساعات لا سيكسيون، وكيشوفوا لي لونغ، كيشوفوا الفرونسي اي لونغلي. دوك الكريتير هادو باش يسيليكسيونوا لي ميور. ديك الساعات يا دي ليست داتونت عاوتاني باغ ميريت. دابا ils ont ouvert واحد لا نوفيل بلاتفورم d'inscription عاد لونسات il y a quelques jours. C'est une plateforme اللي t'as pas besoin de te déplacer اولا تدفع لو دوسي اولا تصيفطو. كتدخل كلشي في وسط لا بلاتفورم، لي بيس جوانتهم وسط لا بلاتفورم، تصاور وسط لا بلاتفورم، كلشي داكشي ولا نيميريزي. اي ما تحتاجش لا انك ديبلاصا لا انك تصيفطو باغ بوست لا حتى شي حاجه. وي كيف ما قلت هاد لكم لا البلاتفورم سيليكسيون كتسيليكسيون على ثلاثه د الكريت على جوج د الكريتير ولا ثلاثه د الكريتير. اي كلشي باغ ميريت كطلع واحد لا ليست برينسيبال. انت ديك الساعات فاش كدير لانسكريبسيون ديالك كيخرجوا لك لي فيليغ بخمسه بهم. ديك الساعات انت كتختار لي فيليغ اللي بغيتي، بروميير شوا دوزيام شوا تروازيام شوا ودوك لي شوا الاخرين ديالك. وانت عاوتاني باغ اوردر دو ميريت وباغ لي اترافير لي شوا ديالك تيشوفوا هما كيعطوك لا فيليغ اللي بغيتي. ما عجبتك ديك لا فيليغ كتسنى لا ليست داتونت عاوتاني لا تطلع فيليغ احسن منها او لا. داكوغ بارفي أديب. وكونسيرنون مثلا لي ستوديون اللي جابوا دي نوت او بيان دي مويان اللي هما مزيانين، واش كيكونوا عندهم مثلا دي بورس؟ في لا ليسونس نو، في لا ليسونس ما كاينش لي بورس. مي باغ كونطخ في البريبا، فاش كيجيو ناس مبريبا حنا غنهضروا على هاد القضيه هادي. كيكونوا دي بورس، ما كيخلصوش كاع. الا كنتي مكلاسي باغمي لي 1000 بروميي في سي ما كتخلصش. الا كنتي مكلاسي مورا لي 1000 تو باي. داكوغ. كونسيرنون واحد الكومونتير جانا عنده 15 في الباك اونتر الريجيونال اي ناسيونال سيونس فيزيك، وقال لك واش كاينه اون بوسيبيليتي انه يقدر يانتيغري لي زيد. وي بيان سور كاينه لا بوسيبيليتي. اي هو انت عاوتاني خصك تلعب على لي فيليغ اللي بغيتي. راه كل واحد عاوتاني دابا فيكم اجي واحد لو ميساج اللي غنبغي نصيفطو لاي واحد. يفوك تو فاس شي حاجه اللي غتعجبك. شي الا مشيتي بشي حاجه غتعجبك غتمشي فيها بعيد بزاف. يعني دابا حتى لي فيليغ الصراحه واخا قلت لكم انا زعما ديك جيستيون د لاشين لوجيستيك اللي تري كوني وهذا، راه نقدر نقول لك بلا كل واحد شنو غادي يبغي. كاين اللي غيسمعها واعر وغيمشي يبغي يديرها، فهمتي؟ الوغ كو ما خصوش يدير هكاك. يمشي لا فيليغ اللي غيرتاح فيها هو، شي حاجه اللي باغيها من الصغر اولا شي حاجه اللي غادي يرتاح فيها هو مزيان، ولا شي حاجه اللي داخله في البروجي بروفيسيونيل ديالكم. الدراري بنات كلشي يدير ان بروجي بروفيسيونيل. دير في راسك واحد لو بروجي بروفيسيونيل ديسي واحد 5 سنين شنو غتكون كدير اولا شنو غتكون غتقرا اولا شنو لو بلان ديالك. وداك لو بلان il va être modifié. هادي فهمتي كل عام تبان لك بلان في شكل. ولكن انت فاش كدير واحد لو بلان كتعرف تو تو ليميت فريمون فين. واش غندير هادي واش غندير هادي. تقدر تكون باغي تمشي باغ اكزومبل لفرنسا دوكو تقرا واحد 3 زون في ليزيت تمشي لفرنسا. تقدر تقول باغي ندير ستيكل انجينيور د ليزيت، تجلس تقرا 3 زون تكمل 3 زون. تقدر تبان لك شي بلان اخر ديك الساعات. يعني ديما كيف ما قلت لكم الدراري ديروا ان بروجي بروفيسيونيل وسيروا عليه. فهمتي يقدر يتبدل كيف ما قلت لكم مي vous définissez ضروري ان بروجي بروفيسيونيل اوبليجي. بوغ ريبوندر على كيسيون ديال محمد، ما كاينش كونكور اخويا هذا العام. راه كيف ما قلت لكم لا سيليكسيون ديال العام غادي تكون على لي نوت ديالكم، لي نوت ديال الوطني، لي نوت ديال الجهوي، ولي نوت ديال 5 6 باك، بلس لي نوت ديال الفرونسي وانجلي. هاد وكاينه حتى العام واحد لا كيسيون واش وي. كاينه واحد لا كيسيون قال لك واش بدات الانسكريبسيون بالنسبه للباك؟ وي وي شحال بدات لانسكريبسيون وغادي تسالي فيغ لو 15. دابا لي زيت جينيرالمون هما لو ستو ديالهم كيبداو من 12 ونص تقريبا. جينيرالمون لي زاني اللي فاتوا دابا مازال ما تحطش لو سي. مي هما جينيرالمون كيخدموا بالكوطا، كيخدموا بلوس بالكوطا. عندهم واحد لو كوطا الفي. يقدر باغ اكزومبل لو سي يكون هذا العام يكون ما عرفتش 15 مثلا. الا كانوا الناس بزاف اه وي. دفعوا وتهزوا يقدر يكون 15 يقدر يكون 13 يقدر يكون 12. مي جينيرالمون ما كيهبطش على 12، سي 12 12 ونص جينيرالمون. داكوغ بارفي. هضرنا دابا حاليا على لي ليسونس بروفيسيونيل. دابا ندوزو بالنسبه لي سيكل دانجينيور. شنو هما لي سيكل دانجينيور اللي عندكم؟ شحال المده ديال الدراسه فيهم؟ وشنو الافاق ديالهم ديال كل فيليير؟ داكوغ.
وشكون Alors, شكون cycle هما الشعب ingénieur, باردون أديب، وشكون هما الشعب اللي يقدروا يدفعوا لهم. باغ اكزومبل كاين بزاف ديال لي زيتيديون، المهم كنعرفوا بلي كيدفعوا الناس ديال سي بي جي او، ولكن بزاف ديال لي زيتيديون مثلا كيكونوا في لافاك. ودايوغ جاتنا واحد لا كيسيون من عند واحد الولد قال لك واش بدوك نقدر ندخل. اي دونك ممكن تجاوبنا على هاد لي كيسيون هادوما. d'accord. الناس كيدخلوا cycle ingénieur à travers DUG, à travers les licences, à travers DUG وهداك DUT. Euh, ouais, c'est ça généralement. هما ils sont très بي تي sélectifs اس هادشي. بي تي اس Oui, brevet de technicien supérieur بي BTS تي اس. BTS كان معانا واحد الدري BTS. هما شوف راك جو بونس انا هذا منين ما كنتي جاي كيكون عندك انت واحد لو ديبلوم، يا اما في لا ليسونس، يا اما بي تي اس، يا اما دوك، يا اما دي يو تي. جينيرالمون كنعرف دي جون خداوهم بجوج، خداو ليسونس ودي يو تي ولا هكا، وديك الساعات عاد جاو تقبلوا كيشوفوا هما ليكسيونس اكاديميك. يعني انت كتدفع لهم لو دوسي ديالك، كدوز لو كونكور، اي باغ لا سويت فاش كدوز ديك الساعات لو كونكور كتكلاسا نتايا عاوتاني مع صحاب لا ليسونس، كدوز مع صحاب الليسونس. صحاب الليسونس حتى هما كيف ما غادي عندهم الحق يدوزوا السيكل، كيدوزوا ماستر وكيدوزوا سيكل انجينيور. عندهم تقريبا واحد نقدر نقول لكم واحد 25 بلاصه في سيكل انجينيور، ما بين لي فيليغ كاملين تو كونفوند. داكوغ. كيدفعوا السيكل انجينيور، وي لي ميور فيهم كيتهزوا بلوس. ديك الساعات كيدوزوا معاهم الكونكور كيف ما قلت لك، صحاب لا ليسونس، صحاب دوك دي يو تي ماشا، هادشي كامل كيدوزوا معاهم هادو كاملين لو كونكور. ديك الساعات سون سيليكتيف. هاد العام جو بونس كاين كونكور، بور لو مومون مازال ما علمناش على واش ما كاينش ولا غتكون سيليكسيون او لا شي حاجه، مي بور لو مومون il y a un concours، راه الناس كيوجدوا فيه دابا. داكوغ. دونك نكملوا جو بونس داكوغ. في لي سيكل انجينيور. الوغ عندنا اول فيليير. بروميير اني فاش كتدخل لي زيت عندك دو فيليير. عندك سي سوا جيني اندستريال، كتكون جلوبال، كتكون سي ان ترون كومان. وكاين واحد لا فيليير سميتها انفورماتيك ماناجمنت دي سيستيم، هي لا فيليير اللي درت انا من بريب. الوغ جيني اندستريال كيقراو بروميير اني كيقراو كيف ما قلت لك كلشي بحال بحال، وكيتقسموا اون دوزيام اني ثلاثه لي فيليير. كيقراو تو سكي اسبي جينيراليست ديال لا فيليير ديال جيني اندستريال بلوس لي داكوغ. باردون أديب، أديب كاين واحد لو بروبليم. أديب، أديب اسمح لي واش ما كتسمعنيش؟ راه كنت كنقول كاين واحد البروبليم بالصوت عندك. دونك دابا سي بون. كنت كنقول كاين بروبليم ديال لو سون. دابا سي بون، دابا سي بون. واش كاين ان بروبليم دو ريزو بون؟
أديب يمكن عنده بروبليم دو ريزو. أديب ممكن تسمعني؟ دابا مزيان. جو بونس وي أنا كنسمعك ولكن نتينا جو بونس نو. آآ ممكن أديب تبدل البلاصة لأن vraiment il y a un problème. أديب كتسمعني؟ دابا أديب كتسمعني؟ وي كنسمعك دابا مزيان. كتسمعيني نتيا؟ دونك وي s'il vous plaît شوفوا واش في بغيت تقولوا لنا كيفاش واش كتسمعوا مزيان دابا حاليا. تيست تيست تيست. أنا pour moi c'est bon ولكن pour les autres ما عرفتش. دونك وي c'est bon اسكي c'est bon. باغي قالك دونك سي بون. تقدر سي تكمل لنا بون. أديب وي داكوغ. ابتداء من لي فيليير دونك اللي كاينين في السكن. داكوغ. دونك كنا في جيني اندستريال. دونك قلنا جيني اندستريال كيكونوا وي ثلاثه د لي فيليير. كتقرا في العام الاول ترون كومان، اي ابارتيغ من العام الاول كيتسيليكسيوناو لي بروميي كيمشيو لوجيستيك انترناسيونال. لي وديك الساعات كاين لي زوطخ سو بارطاج ما بين شيف دو برودوي و تكستيل لابيمون. دونك كيف ما قلت لكم تكستيل لابيم لوجيستيك انترناسيونال شنو فيها؟ كيخدموا جينيرالمون في لا لوجيستيك ديال الشركات كامله. سي دي ماناجر او لا دي شيف دو ترونسبور او لا دي شيف ديسكال في لي ايروبور في لي بور et ainsi de suite. Ils sont très très demandés في المغرب. اي واخا دابا السوق ديال لا لوجيستيك بدا كيعمر مزيان مي بون. بي كاين لي شيف دو برودوي. شيف دو برودوي شنو كيديروا؟ سي كوم واحد لا فيليير بحال اللي كتقول لانجينيوري ديال لانجينيوري ديال الفينانس وديال الكوميرس. كيكونوا هما بحال سي بحال دي كوميرسيال دي تكنيكو كوميرسيو مي سي دي انجينيور كيقراو دي ماتيير كومان مع لو ان سي جي مي عندهم اون فورماسيون ديال لي انجينيور. وي بي كاين تكسيل لابيمون سي تو سكي برودكسيون. على لا برودكسيون بزاف. سي سون دي جيستيونير حتى هما تيتكلفوا بدي زوزين دو تكستيل دي زوزين دو برودكسيون اون جينيرال. جينيرالمون في هاد صحاب التكستيل لابيمون كيقدروا يبداو بواحد لو صالير شي شويه ناقص مي تبارك الله كيمشيو بعيد. لي سوسيتي ديال التكستيل كاملين دو ماروك راه مشدين دابا باغ دي انجينيور ديال تي اش ني ديال لي زيت. لي ديكاتلون ماروك. عندك سميتو بزاف ديال لي سوسيتي اخرين ما عقلتش. دي سوسيتي ديال التكستيل ديال المطلة ديال كلشي بزاف ديال سوسيتي زعما نتفكرهم نقولهم لكم مجدودين باغ دي زيتيديون باغ دي لوغيات ديال التكستيل ابيمون. الوغ وكاينه كيف ما قلت لكم اي ام اس انفورماتيك اي ماناجمنت دي سيستيم. هاد لا فيليير بدات في ليزيت اترافير واحد لا كونفونسيون مع واحد ليكول فرنسا اللي هي لينسيام فالونسيان. هاد ليكول هادي دارت واحد لا فيليير في فرنسا اللي تمشات مزيان وجات دارتها هنايا في ليزيت. لا فيليير شنو لو بوت ديالها اولا شنو لي زاسبي ديالها؟ الوغ لا فيليير بحال قلتي دابا كيف ما كتعرفوا لو ديجيتال ولا لا باز في كاع لي زاندستري. هاد لا فيليير سي كتخرج لك دي انجينيور ديجيتو دي انجينيور ديال لاندستري 4.0. الشركات كيفاش غادي يوليو كيتجيراو اترافير دي ماشين
واحد اون سول بيرسون تقدر تجيري اون سوسيتي كامله بالمانتونونس ديالها بالبرودكسيون ديالها بالستوك ديالها بالجيستيون كلشي بلي زاشا كلشي. اي سي سا لو بوت ديال لا فيليير، كتقرا فيها لانفورماتيك مزيان وكتقرا فيها تو سكي جيني اندستريال. يعني سي بحال قلتي كتاخد اون دوبل كاسكيت. هادو لي زانفورماتيسيان كيقراو 3 ans كونتينيو في لا ميم فيليير. لي زوطر كيف ما قلت لكم كيقراو العام الاول في اونترون كومان، وعام الثاني والثالث عاد كيتفرقوا هما. و je pense, je sais pas si vous avez des questions على les cycles ingénieurs ou l'un de master. غير كاين واحد لا كيسيون. قالت لك بلي هي جو بونس سيونس مات وعندها 13 في الباك، يعني 13 اونتر ريجيونال اي ناسيونال. واش سي بوسيبل تقدر تانتيغري لي زيت ou pas؟ في la licence, je pense que si. Sciences maths في la licence, je pense que تقدري تانتيغري. ايوا كيف ما قلت لك كلشي دابا ça dépend de la filière. دابا généralement بعد la note tu peux intégrer les زيت، mais شوفي la filière qui va t'intéresser. Oui, effectivement, effectivement. بغيت نسولك أديب، vu que Ouais. أنك c'est un programme d'échange مع une école française. بغينا نسولك يعني كيفاش عملتي واش لا نوت اللي جبتيها هي مكنتك أنك تستافد من هذا البروغرام، ou bien شنو هي البروسيدور اللي عملتي؟ D'accord. Donc, pour les Oui. programmes d'échange, il y a deux programmes d'échange, qui ont les programmes. Mhm. Il y a les mobilités. Les mobilités, c'est des programmes Erasmus, mais les universités كبار. شنو اللي بيت ديالهم انك كتمشي كدير واحد ليشونج مع شي يونيفرسيتي اولا مع شي ايكول في اترافير تو الموند. هادشي سي اترافير دي كونفونسيون دايرهم مع لي زيت مع دي يونيفرسيتي. كتقرا ان سيمستر دو لونغ، ان سيمستر زعما تما، وكترجع كتكمل قرايتك هنا في لي زيت عاديه. هادي الاولى. كاين لي بروغرام دو دوبل ديبلوماسيون. لي بروغرام دو دوبل ديبلوماسيون كاينين مع بزاف د لي زيكول. لي بروغرام دوبل ديبلوماسيون كاين واحد كيجيو كيشوفوا لو دوسي ديالك، كدوز ان بتي كونكور، كدوز ان بتي انتروتيان. à travers tout cela ils prennent les premiers ou les meilleurs في هادشي كامل في لا سيليكسيون وكيديوهم ديك الساعات. وكل ايكول عاوتاني وشنو كتدي. كاين لي زيكول اللي احسن كلاسي من دوطخ ايكول. يعني كتجي ايكول باغ اكزومبل لا ميور راه غتدي هي لي بريمي، فهمتي. غتجي اون Ah اوتر d'accord. ايكول غتدي عاوتاني اللي موراهم انسي دو سويت. اي سا ديبون عاوتاني Ah ديال كل parfait. واحد شنو باغي يدير ديك الساعات، حيت سا ديبون تاع لي فيليير. كاين دي فيليير تما تقدر تلقى فيهم التكستيل، كاين دي فيليير تقدر تلقى فيهم الانفورماتيك، تقدر تلقى فيهم، يعني كل واحد التوجه ديالو فين باغي يمشي ولا شنو باغي يدير. داكوغ أديب. بالنسبة لواحد لا كيسيون كونسيرنون السيت ديال الانسكريبسيون، ان شاء الله ديريكتومون ابخي لو لايف غادي نحطوه. كاينه واحد لا كيسيون واش هي بيونت. وي 25000 درهم قال أديب par an. دونك سي بون دابا ندوزو لي ماستر. كيفاش باش نجاوب على واحد لا كيتم. كيسيون ديال محمد، قال لك شنو هو الكلاسمون اللي خصك تجيبو في سي. الكلاسمون اللي خصك تجيبو بوغ انفورماتيك ماناجمنت دي سيستيم خصك تفوت لي 2000. قل من 2000 وشوف تشوف جينيرالمون. مي الا فتي ل 2000 ما غاتهش. جيني اندستريال 2100 جينيرالمون. هادشي الا كانوا كينجحوا باغ اكزومبل واحد 2600 2700، هاد الهضره اللي تنقول لك. داكوغ. دونك جيسبر نكونوا جاوبنا على لا كيسيون ديال محمد. دونك ندوزو لي ماستر. شنو هما لي فيليير اللي عندكم في لي ماستر، وكيفاش لا بروسيدور دو سيليكسيون كيفاش عامله؟ دابا لي ماستر تا هما كيدوز واحد الكونكور، كيدوز ان كونكور سي اها. اون سيليكسيون تا هما اترافير لو كونكور. ولي وهاد ماستر العام؟ كاين تا هما واحد. هاد العام تا هما راه مازال لي كونكور ils sont encore مازالين كاينين كونكور، لا كونكور داكوغ. ديال السيكل لا كونكور ديال الماستر بجوج كاينين. بوغ لي داكوغ. كونكور، pour les masters كاين MMD merchandising، tout ce qui est merchandising داكشي ديال un peu de commerce un ماركتينغ. peu de marketing un peu de هادشي. وكاين واحد لا فيليير زوينه بزاف اللي هي فريمون توب في الماستر، هي HSE hygiène sécurité. Les lauréats ديالها راهي sont très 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 demandés و ils sont sélectifs. هما je pense les meilleurs، la meilleure filière دابا كاينه في لي زيت. و
وكاين كاين ام بي تي اش، سي فيها شويه تكستيل، Ah, d'accord. كيقراو اون غرو ان بو تكستيل اي لا جيستيون ان بو. كيف ما قلت لك راه كلشي فيه لا جيستيون، كلشي فيه الماناجمنت، كلشي فيه هادشي كامل. اي بقات لي من فيليير باش نتفكر، نسيتها. ماشي مشكل، اتش ماشي اس مشكل او. حتى تفكر. بلاتي نشوف واحد لا كيسيون بين ما ديت ايكونوميك انا لحقت كاينه فيها. واحد، جو بونس با بالنسبه لي سيكل دانجينيور، بحال اللي يكمل لا ليسونس بروفيسيونيل ديالو بيان فوندامونتال و ابري بالنسبه لي ماستر جو بونس كو سي وي. الماستر وي، بور لي ماستر وي، بور لي سيكل انجينيور لا. كيفاش يمكن دوز لينسيت في لا فرنسا؟ داكوغ، لينسايتي، لينسايتي يمكن لك دير ليسونس وكتمشي ديك الساعات، اون فوا كتسالي ليسونس ديالك كتدفع عليه وكتمشي. اولا كدير لو سيكل انجينيور ديالك، وفي الدوزيام اني كتمشي اون دوبل ديبلوماسيون لينسيت. كيف ما كنتي في اي فيليير كنتي كتقدر تهز، سوا كنتي اي ام اس، سوا كنتي لوجيستيك، سوا كنتي تكستيل ابيمون، سوا كنتي شيف دو برودوي. هما كيهزو تو الموند، ماشي بحال دوطخ ايكول. اه وي. أديب. دونك دابا نقولوا من السيستم ديال الدراسة بيان سور، يعني ما بين لي ليسونس بروفيسيونيل وبين ولا لي سيكل دانجينيور ولا لي ماستر، جو بونس يعني كيكون كيكون داكشي ستاندار. يعني كيفاش كتتم الدراسة، واش مثلا لا بريزونس اي اوبليغاتوار، بغينا السيستم ديال القراية كيفاش كتتم البرمجة ديال لي زيكزام لي راتراباج. داكوغ. قبل ما نجاوبك السهام جو في ريبوندر. اه محمد وي. سول قبيله هاد لا كيسيون نسيت ما جاوبتوش عليها. الانترنا كاينه انترنا زوينه عندهم في ليزيت، وي كنا عاد و غنهضروا عليه. افيك ريستوراسيون افيك كلشي. الانترنا كتخلص عليها في العام واحد 13000، فيها ماكله واش كلشي فيها. كيستافد منها أديب؟ جينيرالمون لي زيكستيرن اللي برا كازا كيستافدوا منها. داكوغ. لي ومثلًا زيكستيرن في كلهم حالة كيعطيوها مثلًا لهم. كلهم ومثلًا ما كيبقاش مثلًا شي حد كيدوموندي الانترنا ومثلًا ما غاديش يقدروا يلقاو له بلاصة، دوكو غادي يضطر أنه يشوف ailleurs. جينيرالمون لا، جينيرالمون عمر دابا زعما في الشيكا هما تيقولوا هذيك القضيه باش يخلعوا بنادم، باش يسير بيه تقييد. مي البلايص كاينين بوغ تو الموند، هما ما يدخلوش آه. بنادم الا ما كانوش عارفين. البلايص كاينين بوغ تو الموند، كلشي يقدر المشكل فين يقدر يكون؟ كيحيدوها لصحاب لي زيت اللي كانوا في لا ليسانس، اهم. كيسبقوا صحاب اللي جايين من بلاصه اخرى، ما جايينش من لي زيت. كيسبقوا مع الدراري د لي زيت، داكوغ. الدراري د لي زيت عارفين، عارفين ان بو لي زوندغوا، عارفين فين يمشيو، يقدروا يكريو. وي effectivement. وسولنا كذلك على لا بورصة، بالنسبة لي étudiants اللي غادي يستافدوا من لا بورصة، واش كيقدروا يستافدوا منها ملي كيكونوا كيدرسوا في البيت و با؟ ماشي اون بورس ديال لي زيت، لا بورس العاديه، المنحه العاديه بيان سور كاينه. كتشد المنحه اهم. ديالك، المنحة العادية، كتدفع لها، العادية بيان. كت... كتدفع عليها كتشد. كنعرف دي جون شحال من واحد كيقرا تما شاد المنحه. داكوغ. السيد لي زيت بالنسبه لي يلاه شدوا الباك. كيف ما كيتراوح كيف ما قلت لكم 12 ونص. يقول العام قلت لكم سا ديبون، هاد العام مازال ما خرجش لو سي. كاينه واحد لا كيسيون جو بونس، كيسيون قال لك باللي زعما لو ديرني دات بالنسبه لي ماستر سي لو 17، وهما في اف اس تي محاش واش غادي يكونوا سالاو في لو 17. باش تقدر تنصحو غيكون واش عندكم لي يعمل زيكزام سي سا. لانسكريبسيون. وي. تو n'as rien لي à perdre، زيكزام غتدفع الانسكريب. سبتمبر. فوالا. شوف، غادي تدفع انت لا كونديداتور ديالك، ما خسرت حتى شي حاجه. غتدفع لا كونديداتور ديالك، وديك الساعات الا كانت شي حاجه ولا طلبوا لك شي حاجه قول له tu peux les contacter. اي حاجه وقعت ديك الساعه tu peux les contacter، ils vont gérer la situation، يقدروا يصبروا شويه او لا. et tu peux يعني ساليتي ولا ما ساليتيش، هما وي يكومبرين بلي هاد افيكتيفمون. العام راه، هاد العام سي ان كا بارتيكولي. هاد العام راكم عارفين. وي. كاينه كذلك واحد لا كيسيون باللي هي جيني ميكانيك، وسولات واش تقدر تانتيغري
واش تقدر تانتيغري سيكل دانجينيور. Oui, exactement. كاين دي جون جيوم جيني électrique génie mécanique كاين. Tu peux intégrer un système sur la génie industrielle. داكوغ بارفي. دونك نقدروا دابا حاليا نجوزو لو بوين اللي كنا بديناه هو سيستيم ديال القرايه في ليزيد. اي وي قلت لكم السيستم الوغ سيستم عادي بحال توت لي زيكول دانجينيور، اي هو مزيرين شويه في لابسونس. لابسونس انترديت داكوغ. ابسونتا، عادي تكون عندك 2 زور ديال طوليرونس بار ماتيير، كل ماتيير عندك فيها 2 زور طوليرونس. كاين اللي ما كتلقاهاش كاع ديك 2 زور، و اون فوا كتفوت ديك ساعتين ديال طوليرونس كتبدا تغيب، كيبدا ينقصوا لك موان 0.25 على كل ابسونس من البولتان ديالك. يعني انت داكوغ. ديك الساعات جينيرالمون هما في عندنا هنا في ليكول كيمنعوا لابسونس، زعما خصك ضروري تحضر اباري الا كانت عندك شي كا كنتي مريضه ولا شي حاجه، مزيرين في لابسونس شويه. بوغ لي ليسونس لي زومبلوا تيكونوا شي شويه خاويين، تيكونوا مرخوفين شي شويه، ابار فواحد لي بيريود لي زيكزام تيتزيرو شي شويه، مي بارفوا جينيرالمون ما ديما عندهم شي نهار خاوي او لا ديما عشيات خاويين او لا. لي سيكل انجينيور عندهم قضيه شويه كورسي، عندهم لا سيمين كتكون شي شويه عامره، ولي ماستر بين وبين تكون بارفوا خاوي لومبلوا بارفوا عامر، دوكو قرايه ترونكيل تما. اون ميم طون مع القرايه كاين لو باراسكولير اللي عارف بلا غادي نجبدوه وغادي ندوي عليه. الوغ وي لو وي. باراسكولير بلاتي قبل ما نبداو الباراسكولير نشوفوا لي كيسيون. دو واش ميم كيسيون. لو سي بور توت لي فيليير؟ لا، كيف ما قلت لكم راه لي فيليير دابا باغ ميريت، انت تو بوستول داك اللي قلت لكم، داك لو سو اللي قلت لكم غير باش تانتيغري الاخر فيليير في ليزيد. وكيف ما قلت لكم لا بروميير فيليير هي جيستيون دو لا شين لوجيستيك، كيهزو لي بروميير عاد تابعينهم لي زوتر فيليير. يعني كل فيليير وشنو انت كتدفع وكدير كدير لي شوا ديالك اللي بغيتي كتختار، وديك الساعات كتشوف نتايا سولون الميريت ديالك واش ميم سي بور شحال لو سي. راه قلت لكم لو سي هو 12 ادمي 12 ادمي 13 12 سا ديبون. وي الوغ باش دابا نهضروا على ندوزو باراسكولير. داكوغ باراسكولير في ليزيت، هادشي احسن قضيه عند لي ليسونس، سي كو كاين باراسكولير ديال لي سيكل انجينيور كيستافدوا منه هما. كيف ما كتعرفوا لي زيكول دانجينيور الكبار هما اللي فيهم باراسكولير واعر. وي. اي دوكو صحاب لا ليسونس يبينيفيسي مع صحاب سيكل انجينيور من هاد القضيه هادي، انهم كيدخلوا معاهم في هاد لا في ديال لا في ايتوديونت وهاد لا في ديال les journées sportives, les compétitions parascolaires من كاع نواحي les clubs. Il y en a plus que 20 clubs في ليزيت. Et فاش كتدخل tu peux faire le club اللي بغيتي، كدوز des petits entretiens كتدخل الكلوب اللي يعجبك. ديك الساعات انت tu fais la sélection ديالك داكشي اللي فين بغيتي تمشي نتايا. Je pense كاين كاين دو شي كيسيون اديب. وي كاينه واحد لا كيسيون سولات على بلاتي مشات لي لا كيسيون. كاين واحد لا كيسيون بعدا على السبور. كاين تيران د السبور، كاين تيران د الفوت، كاين تيران د الفولي، كاين تيران ديال الباسكيت، وكاين تيران ديال التنس. بلوس كاينه واحد لاصال سبورتيف للدراري اللي باغيين يترينيو ولا البنات اللي باغيين يترينيو، كاينه لاصال في وسط ليزيت. وي وي effectivement. وكاينه واحد لا كيسيون قالت لك اشنو سميت هاد ليكول. هي ليزيد اي كونسيرنون لو ماستر ديال السيكوريتي واش سبيسياليزي. وي بيان سور، وي بيان سور ديال هيجين سيكوريتي انفيرونمون سبيسياليزي. اي كيقراو ils sont اصلا فاش كيتخرجوا من ليكول كيتخرجوا دي ماشي دي ماستر سيرتيفيي اون ايزو. اي ديجا اصلا هادوك لي زيت كتكون مدبره لهم على خدامه تقريبا كاملين باسكو كيطلبوهم بزاف، دوكو كيتخرجوا تقريبا كاملين تيخدموا ديريكتوم. كاينه واحد لا كيسيون قال لك اشنو هو الفرق ما بين سيونس دانجينيور اي سيكل دانجينيور ولي ماستر اللي تقدر تدخل ليهم بليسونس ديال سيونس دانجينيور. الفرق ما بين سيونس دانجينيور سيونس دانجينيور اي سيكل دانجينيور.
ما عرفتش انا شنو كتعني سيونس دانجينيور. انا جو بونس باغ اكزومبل كنقدروا نلقاو مثلا في لي زي في اس تي بزاف ديال لي فاكولتي كنقدروا نلقاو مثلا واحد لا فيليير في الليسانس هي جيني اندستريال جيني لوجيستيك جيني واش تقدر مثلا شنو الفرق ما بيناتهم ما بين سيكل دانجينيور جو بونس لو اذا سيكل قدرت نكون انجينيور، فهمت. لو سيكل انجينيور كيخرجك ان انجينيور ماشي وي بالسميه، ولكن بلي كومبيتونس ديال ان انجينيور، ب... بكل شيء زعما اون طون كان بروفيل ديال ان انجينيور محطوط في اون انتربريز كيخرجك بحال هكاك. بوتيتر في اي اون اوتر هاد السيونس دانجينيور اولا هادو ما غاديش تلقاي هاد القضيه هادي. تقرا كيلكو ماتيير اللي داخلين في ديك لا فيليير اللي نورمالمون كتكون اون فيليير ديال ان انجينيور، مي ما غاديش توصل ديال داك لو بوست انك تكون tu prends des décisions، انك tu trouves des solutions pour des problèmes pour des، حيت هذا هو سي سا لو بروفيل انجينيور، سي ديفلوبي اوبتيميزي trouver des solutions وزيد وزيد. الا ما كانوش عندك هاد لي كاليتي هادو تي با ان انجينيور. وي وكاينه واحد لا كيسيون سوي بور ان DUT c'est-à-dire diplôme universitaire de technologie. Je pense فرانشمون comme ça جي aussi. با دانفورماسيون على لو سي صراحه ديال دي يو تي او لا ليسانس. مي انا تنقول Ok, لكم بوستولي فو نافي ريان ا بيردر. انا كيف ما كنقول لكم بوستولي ما خاسرين حتى شي حاجه. oui, ديك الساعات exactement. الكونكور راه غادي يدوز، Oui. كتسيليكسيونا بوغ لو كونكور. وديك الساعات لا ليسانس نقول لكم الا بغيت ندير ليسانس في فرنسا كيفاش. ماشي موضوع ديالنا هذا جوبونس. Oui, effectivement. غادي ان داكوغ شاء الله غادي دونك نستقبلوا فين كنا؟ دي بيرسون يقدروا يكملوا لي زيتود ديالهم ايور وغادي هما اللي غادي يفيدوكم اكثر. كذلك كاين واحد لا كيسيون فوقاش لا بري انسكريبسيون لا بري انسكريبسيون راه بدات Elle a commencé pour tous les cycles ولكن لا d'abord. دات كل وي وحده وي pour les licences راه غتسالي في لو 15 août. دونك اللي باغي يدفع لا ليسونس خصو يدفع دابا باش يلاه كيديروا ليه شي الدوسي داكور وداكشي باش يلاه يجاوبوكم. اي بوغ لي سيكل انجينيور وهذا مع عارفين بلي لي زيكزام غيدوزو حتى سبتمبر. دوكو généralement c'est le 15 ou le 17. 15 واقيلا pour cycle ingénieur ou 17 pour master. وي وي دونك واحد دابا القضيه نرجعوا ما جبدناهاش للباراسكول. على الانترنا. اها دونك الانترنا كيف ما قلت لكم باش نقول لكم بروميير اني الانترنا نقيه بزاف. لي فان دو ميناج كيدوزو على لي شامبر لي كل شاك جور، كل نهار كيدوزو كينقيو لي شامبر. عندك فيها الدوش ديالك لافابو ديالك كلشي. في بروميير اني تيكونوا 3 باغ شامبر، في الدوزيام اني كيوليو جوج، في تروازيام اني كيبقاو جوج. هادشي بوغ تو لي سيكل. داكور بالنسبه مثلا ملي كيكونوا بلوي 3 باغ شومبر واش مثلا التركيز ديالك في القرايه كيكون زعما نورمال يعني ماشي مثلا كيكون تاثير على القرايه فيك 3 بيرسون باغ شومبر. جو بونس با كاين هاد المشكل هذا، حيت هاد المشكل زعما غيكون ديسكوتي بين لي كوشومبر بثلاثه بيناتهم ولا بيناتهم بجوج. وي بارتو فين ما مشيتي راه تو فا فيغ دي كولوكاسيون ياك. اي بوتيتر وي اي ميم effectivement هنايا tu peux même choisir هادوك اللي بغيتي انت دير معاهم الانترنت. سي تو كوني دي جون تقدر تجلس معاهم، كتدفع سميتك معاهم كتدخل معاهم انت في لا شومبر. اي اون بليس دو سا كاين دي سال ديتود بور لي جون اللي باغيين يقراو اللي باغيين يبريباريو او اللي باغيين. كاين دي سال ديتود كيتحلوا شاك جور. كاين دي بيبليوتيك فيهم الكشوبه ديال الدنيا والدين تدخل خص غير اللي يقرا. كاين لا ميدياتيك فيها بيسيات افيك الوي ولي فاي فخي يدخل دوكو ديال الا بغيتي تخدم. كونيكسيون انكلو ديالاش ديال كونيكسيون لا مثلا كلشي، واش كتكون كلشي انكلو انكلو. كاين كاين وي في لا وي شومبر، بارفي. كاين الوي في عندك في لا شومبر كدا. وكلشي انكلو في ديك 13000. 13000 راه فيها الماكله فيها الانترنا فيها الشوفو فيها الوي في فيها لا صال فيها كلشي. اه بارفي. Donc d'abord, tu as plus d'informations concernant l'internat, les études et tout. Donc الرجوع شوية للباراسكolaire لحقاش هو أهم حاجة بالنسبة لأن étudiant في السوبيريور. داكوغ. سيام تقدري تقيديني شويه في الباراسكولير حيت ما غنعرفش فين نمشي، كاين بزاف ما يتقال في الباراسكولير.
وي أنا pour moi الباراسكولير يعني هو أهم حاجة لأن أنا بالنسبة لي كنعتبره plus qu'un stage لأن في لو stage تقدر تخدم واحد الحاجة يقدروا يدومونديو لك هما مثلًا تعمل شي حاجة une tâche ou pas داك الشي ça dépend de toi ولكن ملي كنكونوا في الباراسكولير داك الشي كيكون volontaire يعني نتينا اللي كتبغي تخدم نتينا اللي كتعمل داك الحاجة du coup كتقدر تتعلم plus que أنك تكون مثلًا أنا pour moi في ان stage وكيكونوا دي كلوب باغ اكزومبل بحال اناكتوس اللي هي مشهوره او نيفو ناسيونال يا انترناسيونال كيكونوا دي بروجي ا ترافايي تو كاين مثلا جي ال ام كاين دي كلوب مثلا كيكونوا مثلا ديال سيتويانتي المهم بزاف ديال لي كلوب انا ناسيه زعما دونتربرونيا يعني كتدرب فيهم كل وحده والمجال ديالها وكل كلوب باغ اكزومبل انا باش كيعجبني هو ان مثلا كتلقى في داك لو كلوب بزاف ديال لي ديبارتمون مثلا كتلقى مثلا في اناكتوس كنعملوا مثلا ديبارتمون ماركتينغ ديبارتمون ريسورس هيومان ديبارتمون يعني تما كتدخل مثلا كتدرب في الكوتي ماركتينغ اشنو خصني نعرف كتمشي للريسورس هيومان اشنو خصني نعرف من ديك ليكول كتخرج عندك دي كومبيتونس اللي هما ما كنتيش غادي تاخذهم اذا ما كنتيش دخلتي لداك لي كلوب سي فغي حنايا مثلا دي زيتيديون انا كنت من ديك النوع ديال لي زيتيديون كنقول بلي سي بوسيبل كل باراسكولير غادي اسالي على لي زيتود ديالي ولكن اون فان دو كونت لقيت ان الباراسكولير هو حاجه وزيد عليها اهم حاجه هو ان الانسان كيقدر يديفلوبي الريلاسيونيل ديالو كتلاقى بدي جون اللي هما واصلين اللي هما يقدروا يتوسطوا لك في دي ستاج كو سوا هنايا في المغرب تقدر تلقى دي جون اللي هما غادي يتوسطوا لك في الخدمه ابخي الحاجه اللي ما كنعرفوهاش واللي خصنا نعملوها في بالنا ان الباراسكولير هو اهم حاجه اللي هو خذوها بعين الاعتبار ودخلوا اي كلوب اللي غادي تشوفوه انه كومبيتونس ديالكم سي فوالا سا كوم tu viens de زعما dire سكو جو السهام. بو دير كونسيرن وي Ouais. اكزاكتومون كيف ما قلتي، وكيف ما غادي نعاود نقول حتى انا شوف الباراسكولير كيف ما كنقول اهم حاجه كديرها في اون ايكول، سواء اون ايكول دانجينيور اون ايكول حاجه، حيت كتعلم فيها بزاف، كتزيد داكشي في السي في. نقدر نقول لكم اول حاجه كيف ما قلتي انت باغ اكزومبل اناكتوس او جي ال ام سي الميم كونسيبت، سي ان كونسيبت ديال لونتربرونيا. يعني كتعلم في انك ديفلوبي دي زيدي بروجي، كتعلم في انك تحط اون ايدي وان بروجي تطلعو تشارك في لي كومبيتيسيون تبيتشي، تهدر اون بلان بوبليك. كاين كاين لي كلوب ديال لاسوسياتيف بحال غوطاراكت، كوتو، جي ال ملي كديروا وي سي د لاسوسياتيف. كاين عاوتاني دي كلوب ديال ديفلوبمون بيرسونيل، كاين دي كلوب ديال لي ديبا غريت ديبيتورز وهذا. يعني كاين كاع انواع لي كلوب، اي حاجه لقيتيها، كلوب ديال الروبوتيك، كلوب ديال الانفورماتيك، كلوب ديال فهمتي كلشي كلشي. يعني انت ديك الساعات كتشوف التوجه ديالك فين غادي، اشنو الكلوب اللي باغي دير، شنو باغي تتعلم، شنو باغي ديفلوبي في راسك وكتمشي فيه. باراسكولير أه على حسب سا ديبون ديال ليكسبيريونس ديال بوكو دو بيرسون. ونقدر نضمن لكم بلا شحال من واحد خدم بالباراسكولير، شحال من واحد في لونتروتيان وي دومبوش ديالو بقى كيدوي الباراسكولير صافي، ساعه ولا ساعتين هو كيدوي الباراسكولير وخدم ديكروشا. الشريك لي سوسيتي دابا ايزيسي دو شيرشي دي بروفيل اللي هما سبيسيفيك، دي بروفيل اللي ما يكونش ماشي بحال تو الموند، فهمتي. وداك فوالا، وداك لو باراسكولير كيعرفك بلا كتعلمتي شحال من حاجه، منها الريسبونسابيلتي، منها الديفلوبمون بيرسونيل، الهضره اون بوبليك، بوكو دو شوز، بوكو تنقول لكم انورميمون دو شوز. واهم حاجه اللي كاينه هي الزهو. كاع لي كلوب تقريبا فيهم الزهو، لي سواغي، النشاط، لي كارافان، الخرجات. هادي اهم حاجه زعما كاينه اللي ما كتخليكش انك تقنط ديوتو. شنو بغيتي كذلك نقول اخر؟ اديب واخا تسمح لي غادي نرجع لواحد لا كيسيون داكشي اللي وي. كنسول على سيونس دانجينيور والفرق ما بيناتها وما بين فيكل دانجينيور بغيت انني نجاوبو هو قال باللي مثلا هو في عنده ان دوست ولا ليسونس في اف اس تي واش يقدر انه ينتيغري سيكل دانجينيور وي تقدر تانتيغري سيكل دانجينيور كو سو سوا في لي اف اس تي
بزاف ديال الناس ما كيعرفوش مثلا كيسمعوا فاكولتي دي سيونس دي تكنيك وما كيعرفوش كيقول لهم عقلهم اللي كاين فيها غير ليسونس بروفيسيونيل وبيان دي ماستر نو كاينين فيها دي تقدر انك تانتيغريهم وكذلك انك تقدر تدفع حتى ايور مثلا تشوف دي زيكول اللي هما كيقدروا يدخلوا مثلا دي ستوديون كو سوا من ليسانس ولا من دوست بيان سور دونك نكملوا على داكوغ كنت كنهضروا نيت على الباراسكولير. يعني اي حاجه غادي تونسك في وسط العام هي الباراسكولير، كيبقى معاك من نهار كتبدا حتى كتسالي. انا نهضر لكم غابيدمون على ليكسبيرونس ديالي. باغ اكزومبل شنو تعلمت انا من الباراسكولير؟ انا فاش دخلت ليزيد اول مره بقيت من طون ديال لي كلوب، ما عرفتش شنو ندير. دخلت دوزت هنا واحد، دوزت جوبونس واحد 8 حتى ل 10 د لي كلوب تقبلت فيهم. دونك دو ريفو وي اديب واش كتسمعني كان عندك بروبليم ديال كنسمعك. الكونيكسيون دوكو ما بقيناش كنسمعوك كان مزيان دي بروبليم. وي دابا مزيان ترونكيل. وي وي داكوغ. قلت لكم دوكو فاش دخلت انا في الاول ما عارف شنو غندير، ندخل الكلوب شنو غادي ندير فيه. تعلمت فيكو شفت لا دوموند كاينه في الديزاين، تعلمت الديزاين لقيت راسي كنعطي فيه. وليت لو ديزاينر ديال المدرسه. يعني تو سكي افيش لوغو اي حاجه كتكون كتحتاج كتلقاني انا فيها. من بعد بديت كنشد دي بوست دو ريسبونسابيلتي، ريسبونسابل ايفينمونسيال، ريسبونسابل هادي، ريسبونسابل هنا. في الدوزيام اني صافي وليت كنشد لي ريسبونسابيلتي الكبار، بريزيدون فيس بريزيدون. دخلت ديك الساعات لواحد لا كونفيدراسيون دي جونيور انتربريز، ما عرفت واش تكونوا سمعتوا بها او لا. اه وي دخلت ليها اون طونك شارجي دافير، طلعت ديك الساعات ريسبونسابل ايفنت. طلعت البيرو اللي هو لو تريزوري، كنت تريزوري ديالهم بوندون اون بون دوري دو طون. وخدمنا على دي بروجي كبار، دي بروجي في بنكرير، دي بروجي في مراكش، دي بروجي بارتو ماروك. اي هادو كنقدر نبصم لكم على انهم هاد لي زيكسبيريونس هادو كيعلموك بزاف د الحوايج، وكيعمر لك السي في ديالك مزيان، كيقدر لك السي في يعني. اهم حاجه كتقرا اي اون ميم طون كدير لو باراسكولير ديالك، كتعلم هنا وكتعلم هنا وكتعلم هنايا. وي فقط الانسان عليه انه يوفق ما بين لي دو يعني ما ينساش قرايته وانه ما ينساش عاود كذلك الباراسكولير فوالا دابا هذا هو المشكل اللي كيكون. كاين بعض الناس كتلقاهم اون فوا كيشدو ريسبونسابيلتي اولا سون ريسبونسابيلتي كينسى عليه القرايه، لي زيكزام ما يبقاش يوجد لهم، ما يبقاش يدخل لي كور، يولي ديما كيدخل وي افكتيفمون كاين واحد القضيه ديال، شوف كنقول لكم بلي اللي زيت مزيره شويه في لابسونس راه مزيره نيت مزيان. راه كتقدر تمشي فاكونسي الا عيقتي بلابسونس. اي كونسي راه كتنقص من لي شونس ديالك باش انك تدخل سيكل انجينيور اولا تدخل الماستر ديك الساعات. كل ما زدتي في لي كونسي كل ما كتنقص من لي شونس ديالك. هاد الدوسي ديالك صافي في هذا لو ما بوين تكتبش في اديب الدوسي. امم في هذا لو بوين اديب من اللي هضرتي عليه مثلا ما توفقتيش في الدراسه ديالك في ليزيك وبالتالي يعني جبتي لي غاتراباج صافي نو فاليدي شنو كيعملوا معاك في هذا لو بوين صافي يعني ما بقاش الا مثلا الا اون سقطتي بوسيبيليتي انك تكمل غتسقط، غتعاود العام، عندك اون اني دو ريزيرف، عندك اون واذا اني دو عاودتي ريزيرف في العام وما ليسونس. توفقتيش اجي العام توفقتيش الله يعاون. جوني غتمشي نفس الحاجه، الا عاودتي العام ما توفقتيش الله يعاون. وداك 25,000 درهم اللي كل عام كتفيرسيها صافي الله مشات يسهل. صافي مشات هزك الماء. دوكو اه بنادم وي طونك دخل يقرا، علاش ما يدخلش؟ انت داخل يقرا داخل يقرا. يعني راه عندك الوقت فين توجد لي زيكزام ديالك، وعندك الوقت فين دير الباراسكول، عندك الوقت فين دير كلشي. شي الوقت عندك موجود. والقرايه راه ماشي كورسي عاوتاني بزاف، راه في بيريود دي زيكزامان كتكون كورسي مزيان، خصك توجد، ما تبقاش دير زعما في خوالخا. ولكن ابار زعما لي بيريود ديكزامان راه كتكون مرخوفه شويه القضيه، تخرج فيما بغيتي. واحد لو بوين نيت على هاد القضيه، لافونتاج تما عاوتاني حداك الترام ا دو با، حداك الترام كتخرج كتمشي فين ما بغيتي. بغيتي تخرج بغيتي تمشي effectivement لاكار، بغيتي تمشي فين ما مشيتي، حداك الترام كضرب جوج خطوات كتوصل للترام، كتشدو كتمشي فين ما بغيتي.
كاينش كاع مشكل ترونسبور. Oui, oui, effectivement. Donc, je pense هضرنا على كل شيء concernant les sites يعني que ce soit les filières les cycles اللي كاينين هضرنا على parascolaire على l'internat على les frais donc je pense que كل شيء دابا بغيتك أديب واش باقي أديب عندك شي information تقدر تزيد لنا à part هادشي هو ماشي اللي قلنا غنزيدكم فيه انفورماسيون، مي غنبغي ندير واحد لا بتيت كونكلوزيون ah oui بوغ طول الموند. الدراري اللي كيتفرجوا هنا او اللي غيتفرجوا في هذا لو لايف هذا، راه تقدر تكون داير في راسك واحد لو بلان وباغي تتبعو ويكتب لك ربي في ان اوتر بلان، يا خصك تحمد الله. انا اللي زيت ماشي ما كنتش باغيها، كنت باغيها مي كنت جو بريفيري انني نمشي لي ام بي تي. وفاش طلعت ليا كنت كنقول لا، زعما كون جبت لي ام بي تي في ديك واحد لافير في لي ام بي تي، كون جبت هذيك حسان، كون جبت هذه حسان. ساعه فاش دخلت لقيت بلا ما كنت غادي نرتاح في شي بلاصه اكثر ما ارتاحيت هنايا، لا في القرايه لا في لي ماتيغ اللي كنقراو، ديفلوبمون د لا فيليير اللي كنديفلوبو مع الشيف فيليير، لي بروف باراسكولير، لا في ايتوديون تما، لومبيونس اللي كاينه ما كاينش القنط. يعني بزاف لي زاسبي اللي كيخليوك انك تقول الحمد لله جي في لو بون شوا، الحمد لله كتب لي ربي واحد الطريق زوينه. oui وكتشوف حتى دي جون لي وصلوا ما عرفتش فين، فريمون مشاو بعاد بزاف، مشاو فريمون بعاد بزاف. كتشوف دي لوغيا صحاب كانوا معاك، المشكل سي كو سي دي جون لي كو تو كونفرونت اللي جلسوا معاك وهذا، ودابا كتشوفهم كيتخلصوا واحد 200,000 درهم باغ موا ولا 300,000 درهم باغ موا. يعني تتقول شو سبحان الله بنادم كي كان وشو كي ولا، الباركور ديالو كي مشى. يعني فين ما مشيتي ولا شنو ما درتي، ديما دير في راسك، دخل قرا، دير جهدك شويه، بروفيتي، عيش لا جونيس ديالك، والله يسخر الله يسهل على الجميع. وي إفكتيفمون داكشي اللي كنقولو وأديب فريمون يعني دابا وصلنا للنهاية فريمون كنشكرك بزاف على قبولك للدعوة ديالنا افيك بليزير. زعما سي بيان باسي الحمد لله وشكرا على لي زانفورماسيون اللي بارطاجيتي مع لي زيتيديون زعما فريمون لي زيت واحد ليكول اللي هي كبيرة وكبيرة بزاف والخريجين ديالها يعني يقدروا يشدوا بلاصتهم في دي كون بغيت بوست نزيد غير الحمد واحد لله القضيه سهام، ah oui بغيت نزيد واحد القضيه. الا شفتوا هذا العام هذا هو اكثر عام بانت فيه لو رول ديال لي زيت في المغرب، اللي هو في الوقت ديال كورونا. الناس خدامين، شكون اللي كان تيصايب لي موديل ديال الكمامات، اولا شكون اللي كان تيصايب شكون اللي كان تيسيرتيفي دوك الكمامات اللي كيجيو اولا اي حاجه، راه كانت لي زيت اللي كدير هاد الخدمه هادي كامله. كانوا خدموا حتى في دوك خدموا حتى في لي بروف ديال لي زيت ولي دكتورون ديالها، خدموا في دوك التنفس الصناعي اللي خرجوا المغرب. يعني كتشوف بلا واحد ليكول اللي فريمون عطات بزاف للمغرب هذا العام، وعاد كتبان دو بلوز اون بلوس وكتعرف دو بلوز اون بلوس. واي واحد دابا دخل ليها راه غيبقى فيه الحال نهار غادي يخرج منها الصراحه. كذلك أجيب قلتي واحد الحاجة وخصني نسولك عليها قلتي لي دكتورون ديالها واش في ليزيد تقدر تكمل فيك الدكتورال ديالك تيكونوا دي دكتورون كيكملوا تما، مي ماشي او سان دي ليزيت، مي او سان واحد لو بزاف. وكاين واحد لو سونتر دو ريشيرش داكوغ اي دو بارفي ديفلوبمون كاين في ليزيد. لو لابوراتوار، هاد لو لابوراتوار باش معروف في المغرب، هو ان اي تيكستيل دخل المغرب خصو يدوز لتما ويتسيرتيفيا عاد يدوز يتكوميرسياليزا، ميمكنش يدخل المغرب وما يدوزش لتما. اي دوكو كاين دي دكتورون تبارك الله بزاف تما كيوجدوا في داك لو لابوراتوار نيت. بارفي دونك فريمون الشكر الجزيل لي لك على هاد لي زانفورماسيون اللي عطيتينا من ذهب و سي تو واش أجيب كتسمعني افيك بليزير سانز اوكان بروبليم. كنسمعك. ميرسي بوكو دونك افيك نتمنى ان بليزير. اللايف يكون عجبكم وي كمل أديب لا لا، بغيت نقول لك ميرسي، ميرسي افو، وميرسي للدراري اللي تبعونا اليوم. وكنقول لكم كاملين الله يسهل عليكم، ديروا اللي بغيتو وديروا داكشي اللي غادي ترتاحوا فيه. سي تو. وي effectivement دونك نتمنى ان اللايف يكون كان عند حسن ظنكم وان شاء الله نتلاقاو في لي لايف اللي جايين ان شاء الله وميرسي اديب وبسلام عليكم كاملين
Au revoir. avec plaisir.